الأفعال. يمشي، تمشي، يركض، تركض، يقفز، تقفز، يركب، تركب، يجلس، تجلس، يقف، تقف، يفتح، تفتح، يغلق، تغلق، يعطي، تعطي، يصور، تصور، يسكب، تسكب، يأخذ، تأخذ، يتشاجر، تتشاجر، يقرأ، تقرأ، يكتب، تكتب، يطبخ، تطبخ، يشرب، تشرب، يأكل، تأكل، ينام،
تنام يلمس تلمس يشم تشم يسمع تسمع يغسل تغسل ينظف تنظف يعمل تعمل يغني تغني